السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. شكرا لكاع الناس اللي اشتركوا عندنا في القناه، وشكرا لكاع الناس اللي كيخليو لينا كومنتات زوينين. كنتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. اليوم جبت لكم فيديو غادي نحاول ندير لكم فيه طريقه ديال عمل طبخ بوزروق بالطريقه المغربيه او بلح البحر. كما كتشوفوا هذا هو الطاجين ديال البوزروك ديالنا بلا صوص وبالزيتون. خليكم معايا شوفوا معايا في هذا الفيديو الطريقه ديال التنظيف ديال البوزروك والطهي ديالو، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يروق الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا خديت البوزروك ديالي غسلته مزيان، حيدت منه هاد التخت كامل اللي كيكون فيه وهاد التروبات وهاد الرمله وكيكون فيه واحد الربيع ديال البحر، حيدتهم كاملين نقيته بالموس مزيان مزيان وغسلته حتى اصبح على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا نقي باش حتى لا بغيتو مثلا تستعملوا داك الماء اللي غادي تسلق فيه الشوربه من بعد، يعني ما يكونش فيه الرمله وما يكونش فيه التخت، تكون الماء ديالو نقي ان شاء الله. وهذا هو بوزروك ديالي هكا على هذا الشكل. دابا غادي نشدو وغادي نديرو في طنجره ديال الضغط، غنزيد عليه الماء وغادي نديرو يتسلق لمده نص ساعه ان شاء الله. وخليكم معايا نرجع لكم من بعد نص ساعه باش تشوفوا الطريقه كيفاش غادي نقيه وكيفاش غادي نطيبو. قبل ما نسجل نقيت هذا الشيء كله وخليت لكم هذا شويه باش نوريكم الطريقه ديال التنقيه ديالو. كناخذوا هكا بوزروكه بحال هذا الشكل، وكنجيو كما كتشوفوا هنا واحد البلايصه كتبان هكا خضراء، هاد البلايصه كنحيدوها، هذه هي اللي كيكون مجموع فيها داك الربيع اللي كيكون واكل، وداك الرمله بحال هكا كنحيدوها وكنرميوها صافي. وكنستمروا هكا. نعاود معكم واحده اخرى كما كتشوفوا هانتوما. غادي نحيد هاد الخضوريه كلها اللي كاينه، غنحيدها كما كتشوفوا كتكون بحال هكا. ونحل البوزروكه من الداخل لا تكون فيها شي حاجه، بعد المره كيكون واكل واحد سرطانات صغيره. بنفس الطريقه كنحيد بحال هكا هكا كما كتشوفوا. صافي غنستمر تنكمل هادشي اللي بقى عندي، ومن بعد غندوز نحضر لاصوص اللي غادي نصايب بها البوزروك ديالي. بحال هاد الشعيرات هكا من الاحسن انكم تحيدوهم حيت كيكون فيهم الرمله، انا ما كيعجبونيش كنحيدهم. بعد ما نسالي هادشي غنتقل معكم باش تشوفوا معايا لاصوص كيفاش كنصايبها. خليكم معايا ما تمشيوش بعيد. من بعد ما كملت التنقيه ديال البوزروك ديالي غادي نشدو بحال هكا، وكنبقى كنديرو في شي زلافه ولا في شي بانيو، كنغسلوه مزيان بحال هكا وكنصفي بيديا هكا ولا في شي شبيكه ونحط بهذا الشكل هذا. كندير هاد الطريقه تقريبا شي 6 المرات ولا 7 باش الرمله اللي فيه كلها تنزل وما تبقاش فيه الرمله. غادي نخوي هاد الماء وغادي تشوفوا معايا كل ما كتشوفوا بحال هاد الحبيبات هكا مازالين في الاناء اللي كنتو كتغسلوه فيه، معنى ان بوزروك ديالكم باقي فيه الرمله، يعني غنضطر اني نغسلوه مره اخرى. غادي نبقى نغسل بحال هكا 2 مرات 3 مهم حتى ل5 6 المرات تنصفيه وما يبقاش فيه لقى الاناء ما فيه والو. عاد ديك الساعات نقدر نديرو في لاصوص ديال المطيشه ديالي. ولتحضير لاصوص ديال هاد البوزروك ديالنا او بلح البحر غادي نحتاجو 3 ديال المطيشات كما كتشوفوا محكوكين. غادي ناخذهم ونديرهم في الطاجين ديالي بهذا الشكل هذا. وغادي نحتاجو 3 د الفصوص ديال الثوم محكوكين، وغادي نحتاجو القزبر والمعدنوس هكا مقطعين، وغادي نحتاج زيت المائده او زيت الزيتون على حسب كل واحد والاستعمال ديالو، تقريبا نصف كاس ديال زيت المائده او زيت الزيتون بحال هكا. وغادي نحتاج معلقه كبيره ديال الفلفله حمراء او التحميره،
بهذا الشكل. وغادي نحتاج معلقه ديال الكمون كما كتشوفوا بهذا الشكل. وغادي نحتاج شويه ديال الملح على حسب الذوق ديال كل واحد. غادي نحط الطاجين ديالي فوق النار يتقلى مزيان مزيان حتى توقف هاد المطيشه ويبقى ما يبقاش فيها الماء ويبقى غير لي ديما. وديك الساعات كناخذ بوزروك ديالي او بلح البحر اللي غسلته مزيان تقريبا شي 7 المرات من الرمله باش ما تبقاش فيها الرمله. وكنزيدو على ديك لاصوص ديالي وكنخليهم يتقلاو شويه وكنضيف شويه ديال الزيتون من الفوق وكنقدم الطاجين بالصحه والراحه. وهذا هو الشكل ديال لاصوص ديالي كما قلت لكم. كنقليها حتى كتبقى غير زويته بوحديتها مطيشه كتعقد وكتنشف من الماء. دابا نقدر نحط بوزروك ديالي ونخليه 5 ديال الدقائق كما ونقدمه بالصحه والراحه. وهذا هو الطاجين ديالنا كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. واحد الملاحظه بغيت نقولها لكم في الطريقه ديال الطهي اللي قلت لكم مده نصف ساعه. هو في الاصل كياخذ 5 دقائق ديال الطهي ولكن انا كنخليه تقريبا نصف ساعه. كنقص من البوطه ونخليه نصف ساعه باش كيبقى يغلي وهذيك الرمله اللي كتكون لاصقه في ديك الشعيرات ديالو وداكشي كتصفى وكتنزل في الماء. داكشي علاش انا كنفضل نخليه نص ساعه كيغلي فوق الماء. مهم كنتمنى الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يكون راق الاعجاب ديالكم وما تنساوش تبارطاجيو الفيديوهات ديالنا مع الاصدقاء ديالكم وتدعمونا بلي لايك وتشتركوا عنا في القناه. وشكرا لكم على المشاهده.